عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده يا رب. لما يدخلكم هذا الفيديو في نعمة والحمد لله لا يدومها عليا وعليكم ان شاء الله. اولا نبداو الفيديو تاعنا بالصلاه والسلام على رسول الله، اللهم صل عليه وسلم. خياتي العسوله تاعي اليوم خرجتكم معايا، اديتكم في جوله في احدى محلات الاواني، محل الرحمه او بازار الرحمه، اللي هو محل ابو مريم المتواجد بسبدو، اللي موالفه نروح عنده ومن عنده نقضي صبيحاتي وموعناتي. خياتي راه البنات موفر كل خير خياتي، من كوسميتيك، من لماعن، كل شيء جديد، والسعر البنات في متناول الجميع. كما انا نسميه توجور ابو المساكين، ما شاء الله عليه، ربي يحفظه ويخليه لينا، باسكو علاش يجيب لنا كل كاليتي ويجيب لنا كل انواع البنات. هنا الكوسميتيك شنقول لكم راه موفر كل حاجه. بنات سبدو اللي متواجدين هنا في سبدو، راه المحل مقابل البريد ولا لابوس كيما نقولوا لابوس البنات. هنا راه عنده لي شامبان على كل كاليتي، الريحه البنات، مواد التنظيف، والسعر معقول وفي متناول الجميع. نتمنى تزوروه وتخليو لنا رايكم، لان رايكم يهمنا كيما نقول لكم كل خطره. راه البنات جاب لكم هنايا سلع نتاع الكوسميتيك باسعار ما تلقاوها حتى في محل. هنا مازال البنات ما شاء الله ما شاء الله اسعار في متناول الجميع. وثاني البنات البلاستيك من علب، من كما نقولوا علب هذيك المحكمات للغلق نتاع الثلاجه، كما راكم تشوفوا هنا ورق الطهي الالومنيوم، ليمول نتاع الكاطو، سنيوات، كل خير خياتي راه متواجد عنده. اقصدوه او روحوا وشوفوا بعينيكم وهكا تتمتعوا. يقول لك اللي ما شرا يتنزه خياتي. كيما هكا شوفوا البنات العلب 3 بياس ب 10000 ما شاء الله. زعما كل حاجه راه جايبها في متناول الجميع. تاني هاد العلب تاني شوفوا خياتي، نتاع تبغيو ديروهم لي زيبيس، ديروا فيهم اي حاجه تبغيوها، راهم جايين بريزونطابل وجايين شابين. نتمنى تزوروا هذا المحل. هاد الكيسان البنات ولا لي فيغينغ هادو شابين، ما راهمش نتاع الزاج، ولا راهم 3 نورمالمون قال لي ب 20000، 3 ب 20000. شابين خياتي هكا للدراري كون يطيحوا ما يتكسروش وجايين كباره. ديرهم الليموناد ولا للجيل البن كيما بغيتو. وهنا البنات انا هذه هي الحاجه اللي داتني عنده ولفتت لي الانتباه، والحمد لله يا ربي راني شريتها عليه، اللي هي شوفوا البنات قرعه زائد غراف نتاع الزاج وزائد بالله راه هذيك نتاع الزاج، وكيسان 6 كيسان. السعر نتاعهم 60000 البنات، 60000 باطل، فيها 6 نتاع الكيسان والقرعه نتاع الزاج والغراف تاني. وهذيك البنات البقاله هذيك الشابه ديروا فيها القهوه ولا السكر ولا الكونفيتير ولا اللي بغيتو خياتي، وراه عندها انواع. لو كان ما تبغيوش تديو هذاك الطاقم تاع 60000، تديو زعما القرعه بوحدها واي حاجه بوحدها عادي خياتي، راه يبيع لكم. شوفوا تاني هذا لي فاز، هذا كلشي خياتي متواجد عنده ولا اروع، والسعر معقول. واللي راحت عنده تقول لها انا جايتك من عند ام وسام، يزيد ينقص لها ان شاء الله. شوفوا البنات هاد البلاوات شحال شابين. شوفوا هاد التباسه تاني خياتي راهم شابين، راهم البنات بالقرن خياتي، يجيو في الشبابه ولا اروع البنات. هنا انت غير زعمك فيه درهماتك او روحي البنات، كل خير عنده البنات. وكما قلت لكم اللي ما عندهاش تاني تبغي تشوف البنات انواع من هاد المواعن وكاع، يقول لك اللي ما شرا يتنزه عسولاتي. نتمنى تزوروا هذا المحل اللي متواجد في منطقه تلمسان بالضبط، دائره سبدو، المتواجد قبالة البنات لابوست. لا كيما هكا. شوفوا البنات هنا هادو تاني انا عجبوني هاد الباسينات، ديري فيهم الكاطو، ديري الطعام، تبريباري فيهم كل خير خياتي عنده. هنا تاني هادو البنات نحتاجوهم، هاد ليمول، الرشامات نتاع الكاطو، نتاع الكروكي، نتاع تاني هاد تاع المادلين كيما راكم تشوفوا البنات. كل الخير راه عنده هنايا. نقول لكم انا ماشي كيما تروحوا عنده. شو البنات هذا عجبني هذا المول نتاع المقروض. نورمالمون السعر نتاعه راه نورمالمون 15000 البنات، الا ماشي 15000 20000. ما عقلتش خياتي وسمحوا لي، نتمنى نبغي نجيب لكم الاسعار بصح ما نعقلش البنات، راهم بزاف ما شاء الله ما شاء الله كيما هكا خياتي. وهنا درت لكم تاني طله. هنا كيما نقولوا البنات هذا المحل فيه زوج، فيه جهه البلاستيك كيما راكم تشوفوا، وفيه الجهه الفوقانيه نتاع المعن، بليتو نتاع الزاج كيما نقولوا
فوالا شوفوا هنا تاع الفناجل تاع الكيسان تاع البلاوه تاع الكيكوطات نتاع قولوا لي البنات نتاع البيترا الباتيغ البراميكسر نتاع لي اشواق كل خير البنات كل خير. الحاجه اللي تقدر بها عندها الا ما جبرتيهاش عند ابو مريم ما تلقيهاش في بلاصه واحده اخرى، لانه موفر كل خير خياتي بكل صراحه، وراكم تشوفوا بعينيكم ما رانيش نزيد فيها بصح كيما راكم تشوفوا خياتي البلاوات الكيكوطات المواعن كيما راكم تشوفوا تاني البنات البلاوات على كل كاليتي نتاع الحديد نتاع البلاستيك نتاع كيما راكم تشوفوا هادو الهميين كل خير عندها. شوفوا البنات هاد لي سيرفيس نتاع لاتاي تاني بهم بالسنيوات يبيع لكم البنات كل حاجه بوحدها. وتاني الترمويات البنات تاني راه متواجده عنده. شفتوا هذيك كيما نقولوا الترمو الزاجه نتاع حارها كاينه عنده كل خير عنده. الفناجل ثاني راه داير لهم بون بري لي مول نتاع اللي يدخلوا للفرن الكيسه البنات هادو تاع لاتاي ثاني جداد نتاع ليموناد. المهم والاهم لي شوب ثاني كيما راكم تشوفوا فيهم الاسعار راه معقوله وفي متناول الجميع وكل خير عنده البنات. تقولي ندي هادي الله يكثر الخير والله يقدرنا وما شاء الله وربي يخلي لنا البنات هاد اصحاب المحلات اللي يرفقوا ويخموا في القليل وفي المسكينه ما كيما نقولوا ما يشعلوش النار في الواحد. الحمد لله يا ربي يا. وهنا شوفوا البنات ثاني كيما قلت لكم راهم عنده البنات الصوالح نتاع الضو كيما الباتيغ البيترا البراميكسر كل خير عندها الريحان تاع القهوه كل خير البنات ما شاء الله خيتي. نتمنى تعجبكم هاد الجوله. شوفوا ثاني البنات المقالي على كل كاليتي عندها وان شاء الله كي تروحوا عنده قولوا لها انا جايينكم من عند ام وسام ان شاء الله يكونوا الاسعار شويه ينقص لكم كي تروحوا له من عندي. ربي يحفظكم خياتي ونشكر اي وحده راها تشوف في قناتي ومازال ما اشتركتش نقولها اشتركي عند اختك ام وسام اللي راها قناتي متنوعه من طبخ فلوقات البنات وهكا البنات نزيد كي نخرجكم معايا ونزيد نجيب لكم جديد خياتي. نتمنى تقبلوه مني وتخليوا لي رايكم لان رايكم يهمني واللي مازال ما اشتركتش وراها شافتني نستاهل اشتراك نقولها تشترك وتفعل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. ان شاء الله تعجبكم هذه الجوله نتاعي اللي كانت خفيفه ظريفه عند محل ابو مريم المتواجد في تلمسان بالضبط دائره سبدو قباله لا بوست البنات لا غوند بوست اللي راه عندنا في سبدو خياتي المعروفه هنايا. رحبوا بكم كاملين انا وابو مريم والطاقم اللي معاه البنات يخدم هم واقفين قدم وساق. ربي يحفظكم كاملين ونرحبوا بزاف باللي البنات عندهم حسن المعامله ما شاء الله عليه. ابو مريم هو والطاقم نتاعه ربي يكثر خيره وربي يقدرهم البنات. ان شاء الله تنال اعجابكم هذه الجوله اللي كانت خفيفه ظريفه وجبت لكم جديد من عند ابو مريم. هذه هي جولتنا نتاعنا اليوم ان شاء الله تنال اعجابكم وتخليوا لنا رايكم لان رايكم يهمنا. ونرحبوا بكم كاملين خياتي. لحقنا نهايه الفيديو في فيديو لاحق ان شاء الله ان كان في العمر بقيه. السلام عليكم. سلام.